السلام عليكم ورحمة الله المترشحين والمترشحات. هذا توضيح بخصوص ذاك الإعلان اللي خرج من الوزارة ديال الاختبارات الشفوية، هذاك التأجيل. سمعوا لي مزيان، التأجيل صحيح أولا، حيت الناس كيسولوا واش صحيح. صحيح، إلا لاحظتوا الصفحة الرسمية ديال الوزارة في فيسبوك راه نشراتو، خبر صحيح وإعلان صحيح. ثم حاجة أخرى، ذاك الإعلان إلا نزلتوا لتحت كما كتلاحظوا دابا، إلا نزلتوا لتحت غتشوفوا دوك التواريخ، هاد التواريخ هادو اللي هنا، هاد التواريخ هادو يا إخوان هما يعني التبديل. بحال ما قلنا غدا الشفوي غادي نحولوه نهار الأربعاء إن شاء الله. اللي عنده غدا غادي يدوز بعد غدا، اللي عنده الأربعاء غادي يدوز الخميس، نفس التوقيت نفس المكان، غير هو زادوا واحد النهار اللي هو غدا ما كاينش شفوي، وبالتالي بحال داك التاريخ، غير هو نهار الأربعاء غادي يدوزوا صحاب اللي دار ليهم، اللي الصحاب اللي المترشحين اللي داروا ليهم نهار الثلاثاء نهار 15 غادي يدوزوا نهار 16، فهمتي؟ نهار 16 غادي يدوزوا 17 وهكذا. زيد نهار مثلا في القديم عندك، في الإعلان القديم عندك نهار 3 غدا غادي تدوز نهار الثلاثاء 15 أكتوبر، غادي تدوز نفس التوقيت نفس كل شيء، ولكن ماشي غدا، ماشي نهار 15، غدوز نهار 16 وهكذا. زيد نهار. هذا خبر صحيح وفايت قلتها في الفيديوهات السابقة، قلت لكم بأنه ضروري من التأجيل. دمتم سالمين، بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.